السلام عليكم. جيتكم بهاد التحليه هذه الراقيه الزوينه، هذه الاقتصاديه والغير حتى التوقيت ديالها زعما ما كتاخذش منك وقت كتير، وكتوجديها هكا بهاد الطريقه هكا. زعما غير جربوها ما غاديش تندموا، لانها كتجي في المأكل لذيذه بزاف. في الخدمه ديالها زعما غير متعبه، وما كتاخذش منكم الوقت بزاف، ولا جاوكم هكا ضياف ديال على الغفله هكا ولا شي حاجه. المهم انسان داكشي اللي عنده في الدار كيقاد به، ويمكن لك تحطيها هكا الحويجه هكا تحمري بها وجهك. كنتمنى انها تروقكم هاد التحليه. زعما شنقول لكم، كنتمنى انكم تجربوها وتردوا عليا. زوقتها بهادشي اللي كان عندي. المهم كان عندي واحد شويه الفرامبواز، عسلته وخديت منه شويه الكولي ديالو، درت به هنايا مع شويه ديال الاوريو، وما تبقى ليا ديالو حطيته هنايا درته في الوسط. ودرت معاه هنا اوريو، درت مع شويه ديال الحب ملوك، هنا درت شويه املو مع المكسرات، هنا درت شويه الكركاع، شويه لاكاجو، شويه ديال لاكاجو والبندق. وهنايا درت نفس الشكل. المهم غيرت غير شويه في الاشكال هكا. المهم العين كترتاح ملي كتشوف هكا الاشكال مختلفه، والمنظر هكا كيتحط كيلعب دور كبير. انسان حتى الوليدات ولا الضيوف ولا لينا حتى حنايا، انسان ملي كيغير من ناحيه الديسير ديالو يحطو بهذه الطريقه هكا كيكون راقي وتيكون زوين وغير مكلف. زعما كنتمنى انكم تشوفوا الوصفه وتجربوها ان شاء الله، وكنتمنى تروقكم. كنتمنى هاد الوصفه تبارطاجا للاحباب ديالكم الاصدقاء هكا باش تعمل الفائده، وباش نزيدوا بهذه القناه ان شاء الله القدام. وشكرا لكم، وبدايه الصيف موفقه لكم كاملين، وعطله سعيده. وان شاء الله دابا بدايه الصيف نبداو بهاد الاشياء هكا الخفيفه والبارده، وحتى المأكولات هكا اللي كتكون خفيفه في الصيف. ان شاء الله تكون بدايه موفقه يا ربي، وكنتمنى لكم عطله سعيده لكلكم ولوليداتكم ان شاء الله. ندوزو دابا المقادير وطريقه. بسم الله على بركه الله. غادي ندوزو للطريقه. كما كتشوفوا عندي هنا يطرو ديال الحليب، يمكن لكم تكتفيو نتوما غير بنصف لتر. المهم انا عندي هنايا لتر ديال الحليب، غادي نزيد فيه كاس ديال سنيده ما يعادل 130 غرام ديال سنيده حبيبات هكا. غادي ندير له 2 ديال المعلقات ديال ماء الزهر. الا ما عندكمش ديروا ساشيه ديال النسمه ديال الزهر. غادي نديروا 3 المعالق ديال الطحين. صدقوني هاد التحليه كتجي غزاله، غير جربوها في هاد الحال اللي حار دابا. تعرفوا الوليدات دابا مع العطله وداكشي كيبغيو كل مره حويجه، غير جربوها لهم. المهم غير هكا، وحاولوا تخلطوا مزيان باش ما يبقاوش دوك الحبيبات، باش ملي نديروهم فوق البوطه ما يتكتليناش داكشي، ويبقى الملمس ديالو رطب ويجينا زوين هكا. نخلطوه مزيان. عندي هنا 2 معالق ديال مايزينا النشا، 2 معالق ديال النشا، و3 المعالق ديال الطحين هكا. غادي نخلط مزيان. هكا باش ما يبقى حتى كويره. الا شكيتو فيه بان فيه هكا نشوفوا بالمعلقه، حاولوا تشوفوا بالمعلقه بحال هكا وتشوفوا كيفاش غادي يجيكم. الا شفتوا ما كاينش لا تكتلات لا شي حاجه مزيان. شفتوا هذا حاولوا ديروه في المولينكس ولا في المولينكس، ولا تصفيوه في الصفايه هكا باش تحاولوا تحيدوا عليكم الشكل. المهم دابا انا هذا ها هو. وبالنسبه للزبده، هي عندي هنا 2 معالق زبده حيوانيه ماركه مزيانه. المهم غادي ندير هذا في الكاسرون ديالي، وغادي نديرو فوق البوطه مهيله
مع التحريك المستمر. وغادي ندير معاه هاد الزبده. يمكن لكم ما ديروش الزبده، ولكن انا هاد الزبده كنصحكم بها، لان كتجي داك التحليه ديالنا رطبه والملمس ديالها زوين، وحتى في الاكل ديالها كتجي كريميه، كتجي غزاله. اللي ما يمكنلوش ياكل الزبده يستغني عليها، لان الوصفه هي غير هكا عادي، ولكن الزبده كتزيدها واحد النكهه غزاله، كتزيدها واحد المهم زعما غير جربوها وغادي تردوا عليا وغادي تعرفوني علاش كنهضر. هادشي اللي بغيت نقول، زعما ملي غادي تذوقوها تعرفوني علاش كنهضر. المهم انا غادي ندير هادشي في الكاسرون، وغادي نديرو فوق البوطه مهيله حتى يبدا يتقل ليا شي شويه، ماشي يتقل بزاف، المهم يبدا يطبخ شويه ويتقل. وديك الساعه باش نديرو في الكويسات ولا في زليفات هكا للتقديم ان شاء الله. كما كتشوفوا البنات، انا دابا درتو فوق البوطه، وما خاصنيش نحيد يدي تعرفوا، لان مع الطحين والمايزينا باش ما تحرق ليناش كنبقاو هكا مستمرين. في هاد الاثناء غادي ندير الزبده ديالي 2 معالق كبار. كما قلت لكم الزبده حيوانيه، هي الوصفه راه ما كتكونش فيها هاد الزبده، ولكن غير جربوها. غادي نبقى مستمره هكا بالتحريك حتى نبدا نشوف الخليط ديالي بدا كيتقال. عاد غادي نحيدو على البوطه ونصبو في الكويسات ولا في داك الصحون اللي غادي نديرهم للتقديم. غادي نستمر انا هكا ونعاود نرجعو. كما كتشوفوا البنات، ها هو الخليط بدا كيتقال، شفتوا؟ ما تحبسوش، انا درت حيدت هذا باش نوريكم القوام بالمعلقه. ها شتي كي كيتقال. دابا غادي يبدا كيدير شي فقاعات. صافي هكا غادي نكتفيو. دابا كما كتشوفوا ها هو غادي نخويوه في هاد الزليفات اللي عندي. عرفتي غير جربوه غزال، غادي يحماقوا عليهم وليداتكم وحتى نتوما. حنا ديما كنلصقوا الحاجه غير في الوليدات باش حنا ندوزو بلاصتهم، وما هي راه حنا الاولين. كنحاول نحطهم هنايا باش يبردوا، ومن يبردوا مزيان عاد ندخلهم للثلاجه. المهم انا غنخليهم هنا حتى يبردوا، ومن بعد عاد نرجعوا ندخلهم للثلاجه يبردوا، من بعد عاد نوريكم كيفاش نقدمهم في صحن التقديم. هما البنات من بعد ما برد لينا التحليه ديالنا، هانتوما كما كتشوفوا شتي ما كطيح ما والو. دابا غادي نزينوها. عندي هنا الفرامبواز اللي خليته هكا كامل، درتو عن كولي، درت له شويه السكر ودرتو فوق البوطه، بقى كيمشي ويجي حتى عقد هكا كما كيجي، هو غزال هكا يمكن لكم تزينوا به. عندي هنايا شويه اوريو مقطع قطع. عندي هنا املو، بنتي كيعجبها باملو كتشوفوا. وعندي هنايا مكسرات الكركاع، وعندي الاكاجو، وعندي نوازيت. المهم خلطتهم هنايا هكا. اللي عندك اي حاجه، كاوكاو، اي حاجه عندك في الدار. الكوك يمكن لك ديري الكوك هكا بيض ولا ديريه محمر شي شويه. المهم اللي عندك في الدار يمكن لك هذا، ولا بسكويت طحنين ولا اي حاجه. المهم غادي نبداو كل حاجه نديروها. المهم هذا غادي نديرو له الاملو بحال هكا. كما كتشوفوا
درت لهادو غير هكا شكيلات. ندير لهم جوج طريفات ديال الاوريو بحال هكا. كيف يمكننا نخليهم غير هكاك عاديين. الدراري كتعرفوهم كيموتوا على اوريو، اللهم نديرهم هكا. هنا هاد الشكل الاخر غادي نديرو له الجناب ديالو بالمكسرات. شي واحد غادي ندير له هكا برومبوط في الوسط، كيجي غزال موتي معاه هكا زويون. هذا سمحوا لي ما كنتش راده بالي مع الكاميرا وجالسه كنصور الكاميرا هبطات ليا. عاد رديت البال حتى لاخر لحظه. المهم كنعتذر. المهم هانتوما انا كنوريكم غير الشكل اللي انا كندير، ولكن نتوما لكم واسع النظر، كل واحد يشكل بديك الطريقه اللي كتبان له زعما هكا تعجبو وليداتو ولا الضيوف ديالو. الانسان داكشي اللي عنده في الدار كيحاول يقاد. شكيه المهم كنغيروا هكا باش الوليدات ولا جا عندنا شي واحد كنحاولوا نديروا شي حويجه هكايا ترقهم. كنتمنى ان هاد التحليات تكون راقتكم ان شاء الله، وتجربوها وتردوا عليا ان شاء الله باذن الله.